بعد ما تعلمت ال After Effects وال Premiere Pro نجمت نخرج مونتاج كيف من هك. وعملت personal brand وليت نجيب منها في des clients، والى حد اليوم هذايا مازالوا يخدموا معايا. وهذا الكل ما جاش بالساهل، خاطر باش توصل تتعلم Premiere Pro و After Effects بالرسمي من اصعب الحاجات. donc مالاش قولك انا نقول لك انه المونتاج هذا وهذا واللي فرجنا فيه بكري مخدوم الكل بال CapCut. برشا عباد تتصدم كي نقول لها راني نخدم على ال CapCut، خاطرهم بالرسمي مش عاطينه قيمة جملة ك logiciel de montage. هذيك علاش انا جيتك اليوم نفسر لك انه PC ضعيف و CapCut راك قادر تخدم مونتاج يطير تيرا. ديما حط في مخك انه logiciel de montage هو مجرد وسيلة، باقي الكل عليك انت كيفاش تخرج ال créativité نتاعك باش تصنع فيديو يكون présentable. يعني اي انسان باش يشوف الفيديو هذاك باش يقول ça va فيديو متعوب عليه. وبرشا عباد حاولت تجرب تمنتج على ال CapCut وبالرسمي ما عملت حتى شيء، على خاطر مازالوا ما يعرفوش كيفاش يوظفوا les astuces اللي في ال CapCut، خرجوا منهم حاجة qualité. donc لهنا باش تدخل formation Editing School اللي عاملها انا مع ثلة من الشباب، باش وصلنا في الاخر خرجنا لكم produit مزيان على الاخر باش تلقاو فيه 6 séances en ligne، كل séance باش تعلموا فيها فازة جديدة في المونتاج، باش في الاخر نوصلوا نخلقوا style unique خاص بيك. وال prix فيه برومو من اللي يهبط الفيديو حتى ل 24 ساعة الجايين. donc بالرسمي استغل الفرصة ويلا نبداو. CapCut صحيح انه logiciel de montage ما فيهوش الحاجات الكل، الحاجات اللي يخليوك تظهر professionnel في الخدمة نتاعك بين انك بالرسمي تعب في الخدمة ذيك. donc اجا نعطيكم des exemples نتاع فيديوهات خدمهم بال CapCut باش تزيد تفهمني اكثر. الفيديوهات هذه كل استغلت مني برشا جهد ووقت وما وقفتش لهنا، ديما نحاول اني نطور من ال skill نتاعي حتى لين وصلت ال niveau انه ال skill نتاعي هي اللي تحكي عليا. كل seconde من الفيديو هذيك تمثل story بالنسبة ليا، لازمني نخلي ديما نلفت l'attention نتاع العبد اللي قاعد يتفرج في الفيديو هذاك باش نحاول نشدو le maximum تاع وقت باش نجم نوصل لل résultat هذا مع ال clients نتاعي. donc كان تحب تبدا بالرسمي وتحب تتعلم المونتاج على اسس صحيحه، ال formation هذيا بالرسمي ليك، خاطر حطيت فيها les astuces استعملتهم الكل في المونتاج نعمل des vidéos présentables. donc ابدا اول خطوة، نتقابلوا في ال formation. سلام.